السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم جيت باش نبارطاجي معكم هاد لي طاق بالحامض وبالمغانك سويس كيجيو زوينين بزاف، وهادو كفكره تقدموهم في حفلاتكم، في اعياد الميلاد، في الغوطه ديال الوليدات. مره نبدلو من لي كيك ومن لي كريب وداكشي. واوسي الاخوات اللي تخدموا لي كوموند تقدروا تقدموهم هكا في لي بلاطو فاغزي، تقدروا ديروهم مع لي بلاطو ديال لي طاق بلي فوي بالشوكولا بالفواكه الجافه. ان شاء الله فيديوهات قادمه نشارك معكم كاع لي طاق ديالي، ونتمنى هذا الفيديو يروقكم ويعجبكم وتجربوه ان شاء الله الوصفه. بقاو معايا ما تمشيو فين، وندوزو للمقادير ان شاء الله. دائما اول حاجه مني نبغي نوجد لي طاق، اول حاجه كنوجدها هي العجين. انا هنا ما بارطاجيش معكم الوصفه حقاش ديجا بارطاجيتها معكم فيديو سابق، غادي نخلي لكم اللين في صندوق الوصف. ديجا خدمنا بها في لي طاق ديال الفواكه. انا خدمت بجوج لي فورم الدايرين والمربعين باش نبدل شويه شكيلات وصافي. وغادي ندوز باش نوجد الكريمه الحامض اللي غادي نحتاج فيها واحد الكاس عمر مزيان ديال السكر سنيده. غادي نحتاج كاس لارب ديال عصير الحامض. هنا درت واحد 4 الحامضات هكا مويه عصرتهم. وخديت الزبده، واحد 100 غرام ديال الزبده. عندي هنا الجيلاتين، هنا استعملت بالضبط 3 الجيلاتين ونص، 3 ونص قسمتهم ودرتهم هنايا. عندي البيض اللي غادي نخدم به اوسي، غادي نحتاج 5 ديال البيضات. واول حاجه غادي ندوز نديرها هي انني كنفزك داك الوراق ديال الجيلاتين، كنفزكهم بشويه ديال الماء بارد. ضروري يكون الماء بارد مزيان باش ما كتخسر لياش داك الجيلاتين. وبالنسبه الى ما بغيتوش تخدموها بالجيلاتين تقدروا تخدموها بالمايزينا، غير هو الجيلاتين تيبان الوجه ديالهم ليس وزوين ماشي بحال المايزينا، خصك ضروري تخدميها بالبوش. دونك من الاحسن نخدموها بالجيلاتين كيجي الوجه ديالهم زوين. ثاني حاجه غادي ناخذ واحد الكاسكول، وغادي تكون هكا، اما تكون الومنيوم ولا تكون هكا تيفال. المهم ما تكونش تكون اينوكس ولا تكون تيفال، ما تكونش الومنيوم. الالومنيوم الا درنا فيه الحامض تتولي الكريمه ديال الحامض كحله. عمرنا نخدموا الكريمه ديال الحامض بالالومنيوم، هو اصلا الالومنيوم يفو ايفيتي. هنا غادي ناخذ داك كاس ديال عصير الحامض، كنزيد عليه السكر وكنضيف عليه حتى ديك الزبده، وغادي نديروهم فوق البوطه باش يسخنوا، ماشي باش يغلاو، غير باش يسخنوا، يذوب ليا الزبده وذوب ليا السكر صافي. ونرجع هنا داك البيض غادي نخلطو هكا بالفواي، نخلطو غير باش بحال اومليت، يعني ماشي غادي نطلعو ولا شي حاجه، غير باش ينسجم ليا داك البيض مع صفرة البيض، تيولي عندي خليط واحد متجانس مع بعضياتو. وفي هذا الاثناء راه داك الحامض مع السكر مع الزبده سخنوا. كناخذ داك الكاسكول اللي فيها الخليط مازال سخون، تنبدا نخوي غير اونفيلي، يعني كخيط. كنخوي خويط وكنخلط او ميم طون باش ما يطيبش ليا داك البيض، حيت الا مشى طاب ليا داك البيض صافي الخليط غادي يخسر. دونك تنبقى نحرك وتنخوي بشويه بشويه حتى كنخوي الكميه كامله ديال عصير الحامض. هنا في حاله الا بغيتو ديروا حتى القشور ديال الحامض ديروهم، اما كتقطعوا القشره كامله وكتلوحوها مع داك الخليط باش كتطلق النتنه ديالها، ولا كتحكوا من بعد ملي كنوجدوا الكريمه ديالنا راه حنا كنصفيو. هاد الطريقه كنخدموها بحال ملي كنكونوا كنخدموا الكريم باتيسير، حتى هي كتخوي هكا اي حاجه اللي شي حاجه سخونه غادي نخويها على البيض باش نوجد كريمه كتخدم هكا اونفيلي غير بشويه بشويه باش ما يخسر ليناش البيض. وهنا صافي غادي نصفي هذا الخليط حيت يقدر يطيب ليا شويه البيض، ضروري نصفي شي شويه. اما كنصفي في هذه المرحله ولا من بعد ما تعقد ليا الكريمه غادي نصفي، وغادي نرجع الخليط كامل فوق البوطه باش يعقد. هنا فوق النار تكون النار شويه مهيله
هاد الخليط ديال الكريمه الحامض تنوقف حداه وتنبقى نحرك، يعني ما تنتوقفش على التحراك بحال كيما كنديرو مع كريم الباتيسير. تنبقاو نحركوه باش ما يتحرقش ليا ديك الكاسرول من التحت ويجي المذاق ديال الكريمه خايب وفيه بنه ديال الحرق. تنبقى نحرك بدون توقف حتى كيعقد ليا، حيت داك البيض مع عصره الحامض وداكشي تيبدا يعطينا واحد القوام كريمي. ما تتعقدش توتالمون مي كتعقد كومين. ومن بعد راه حنا غادي نزيدو ليها داك الجيلاتين باش تشد راسها. وهنا صافي هي الكريمه ديالي هي عقادت. كنطفي عليها وخارج النار. ضروري فاش نبغي نضيف ديما الجيلاتين كنديرها خارج النار، تنعصرها مزيان من داك الماء بارد اللي ضفت ليها في الاول صافي، وكنضيفها وتنخلط مزيان حتى كتنسجم ليا داك الجيلاتين مع الكريمه. كنتاكد باللي راه ما بقاش هكا خويطات ديال الجيلاتين. في حاله الا ما صفيناش في الاول نقدروا نصفيو حتى في هذه المرحله، ماشي مشكل، يعني في كاع المرحلتين نقدروا نصفيو. وهنا تقدروا تكتفيو بالكريمه كيما هكا، ولا تقدروا تضيفوا ليها شي ملون ولا نكهه باش تكون صفرا مزيان. انا هنا كنضيف النكهه ديال الحامض، كنضيف واحد المعلقه صغيره ولا ما كاملاش، المهم كنبقى نضيف شويه بشويه حتى كنوصل اللون اللي بغيت. وفي نفس الوقت كتزيدني حتى مذاق، كتعطي واحد المذاق زوين، يعني كتعزز ليا داك المذاق ديال الحامض في الكريمه. هاد القريعات هكا صغيورين تناخذوهم من عند هذا اللي تيبيعوا المقادير ديال الحلويات، 5 دراهم هكا. كتكون فيها خير الله، تدوز عندك واحد المده لا باس بها. صافي وكنخلط مزيان حتى كتدخل لي ديك النكهه مع الكريمه. وصافي هنا جبت هذوك لي فون دو طارت اللي وجدت ديجا من قبل، وتناخذ واحد المعلقه ولا هكاك تنخوي بالكاسرول. انا تناخذ المعلقه غير باش ما نعمرش داك الجنيبات وتيبانوا لي طارت ما زوينينش هكا مسخين من الجناب بالكريمه. صافي تنبدا نعمر بديك المعلقه ولا بشي بوش هكا. صافي حتى كنعمر كاع لي فون دو طارت. وهنا تقدروا ديروها حتى شي وحده كبيره. هذا القياس هذا اللي درت راه يخرج لكم وحده كبيره. انا هنا غادي تشط ليا الكريمه، حيت هذا القياس تيخرج واحد 11 حتى 12 ديال لي طارت. انا وجدت ديجا لي فون دو طارت وما طيبتهمش كاملين. وها هو من بعد ما عمرتهم كاملين غادي نديرهم في شي حاجه اللي تكون مسطحه، وغادي ندخلهم اما المجمد باش يشدوا راسهم دغيا، ولا نخليهم في الثلاجه الا ما مزروباش بهم. وندوز باش نوجد المورانغ. باش نوجد المورانغ كنحتاج البيض. ديما تيكون عندنا البيض البيض مع السكر، والسكر تيكون هو الدوبل ديال بيض البيض. انا هنا درت 60 غرام ديال السكر، 60 غرام عفوا ديال بيض البيض، و120 غرام ديال السكر. باش تصدق لينا اوسي خاص ما يكونش البيض كان في الثلاجه، خاص يكون الاناء ناشف تماما من الماء، ما تكون حتى قطره ديال الماء. وباش نطلعوها خاص ضروري تكون عندنا شي عجانه ولا شي طراب يكون نيت صحيح، باش حيت كيحتاج المغان كتحتاج شي حاجه اللي تكون مجهده اللي كتخلط بسرعه مرتفعه. هنا كناخذ واحد الكاسرونه اللي خصها تكون ضروري صغر من داك الاناء اللي فيه البيض. علاش؟ باش القاع ديال الاناء ما يقيش لينا الماء ويخسر لينا البيض. وتنبقى نحرك بدون توقف حتى كيذوب ليا داك السكر سنيده، وكنبدا نحس بداك الخليط راه سخن. كنولا نقيسو كنحطو هكا فوق الفوق ديال يدي تنحس به سخون، وفي نفس الوقت السنيده كتذوب. هاد العمليه هذه كنديروها باش نذوبو السنيده وفي نفس الوقت باش نعقمو البيض، حيت البيض يقدر الا ما عقمناش يقدر يدير لنا شي تسمم لا يستر ولا شي حاجه. دونك حنا هكا تنعقموا البيض وتندوبوا السنيده. وهذه طريقه يعني عوض ما نخدموا بالسيرو المورانغ ايطاليان كنخدموا بهذه الطريقه. هذه كتسمى المورانغ السويس. صافي هنا راه الخليط وجد ليا، دابت ليا داك السنيده والخليط سخن تقريبا كيوصل درجه الحراره ديالو حتى ل 60 درجه. صافي كنطفي البوطه وكناخذ الخليط ديالي كنديرو في واحد العجانه ولا في شي طراب اللي يكون مجهد مزيان، وتنبقى نطرب
اعلى درجه، يعني تكون لا بويسون تكون مرتفعه. في اخر وحده الا سواء عندنا الخمسه ولا الربعه هي الاخرى هي اللي نديرو فيها، تنبقاو نطربوا حتى كيبرد ليا داك الاناء، حيت في الاول تيكون سخون. كنبقى نطرب حتى كيبرد ليا الاناء تماما، ومني غادي نحل وغادي نهز داك الفواي كيولي عندي بحال المنقار ديال العصفور على هذا الشكل هذا. وفي نفس الوقت الا قلبت الاناء داك المورانغ ما كطيحش، كتبقى لاصقه على القاع ديال الاناء. وهذه هي الكريمه ديالي. هنا خديت واحد البوش درت فيه داك القمع اللي تيكون شويه مسنن صافي، وغادي نعمرو بالمورانغ. هنا فاش نوجد المورانغ نوجدها فريمون حتى لاخر لحظه، تيكونوا لي تكون لا كريم شدات راسها، حيت المورانغ تقدر طيح ليا مع درجه حراره الجو ولا عادي. دونك نوجدها حتى لاخر لحظه ويكونوا دوك لي طاقت الكريمه ديالهم شدات راسها وصافي. وغادي ندوز باش ندير وريضات هكا. هنا هاد المربعين درت فيهم هاد الشكل هذا. وهنا هادو اللي دايرين غادي ندير فيهم واحد الوريضه نبدلها هكا اون غوزاس هكا. هنا الا بقات عندكم المورانغ ديما كنخليها ونبقى نطلق فيها يدي بالبوش باش نتعلم هكا ندير لي غوزاس ونتعلم شكيلات اخرين. فيما تكون عندي المورانغ زايده نبقى نطلق بها يدي في شي بوش وصافي. من بعد ما كملت عليهم المورانغ كاملين جبت واحد الشاليمو. هنا اتونسيون دخلوهم للفران، حيت كاين اللي كيبغي يدخلهم للفران، ولكن هادو اللي في الجيلاتين راه ما تيدخلوش للفران. مازال هادو اللي فيهم المايزينا سي نقدروا ندخلوهم للفران ما يطرى ليهم والو. هادو الا درناهم في الفران غادي يذوب لينا داك الكريمه وغتمشي في حالها وصافي. هكا تنبدا تنحرقهم هكا شويه بداك الشاليمو، تيولي الشكل ديالهم غزال بزاف. وهاد لي شاليمو راهم متوفرين عند هادو اللي تيبيعوا داكشي د الحلويات. انا هذا خديته بشي 90 درهم هكاك. الا ما عندكمش كاع باش ديروا المورانغ تقدروا كاع تستغناو على المورانغ، تاخذوا واحد البوش ديروا فيه شويه الشوكولا نوار وتكتبوا في الوجه ديالهم هكا سيترون ولا شي حاجه، ولا تبقاو ديروا غير الفرomboise لداخل ولا اي فاكهه عندكم. تقدروا ما ديروا والو راه تيجيو زوينين بلا حتى حاجه. انا جبت واحد لي بتي فرomboise كانوا عندي في الكونجيلاتور تنحطهم هكا في هادو اللي مربعين. وبالنسبه لهادو اللي دايرين غادي ندير فيهم الورد. هنا خديت واحد الوريقات ديال النعناع صغارين، دوك الوريقات الصغيورين اللي فريمون تيكونوا الفوق هكا كنحطهم تما تيزيدوا واحد الاضافه زوينه. بالنسبه لهاد لي طاق راه كاين الحجم اللي صغر منهم حتى هو تيجي زوين، تيجيو صغيورين فريمون تيجيو فنين. وهادوك الوريضات اللي غادي نضيف هنا كنضيف وحده وحده هكا عليهم كاملين. وصافي ها هما لي طاق ديالنا هما واجدين. كيف كتشوفوا معايا الكريمه ديال اللحم كتجي كتلمع، كتجي صفراء ولامعه وزوينه، وداك لا مورانغ من الفوق راه كتجي غزاله، وحتى لي فون دو طارت كيجيو مقادين وزوينين. ديك العجين المكسر جربوه بعينيكم مغمضين راه كيجي خطير لا في المذاق ولا في الشكل. نتمنى تجربوهم وتقدموهم لوليداتكم ولعائلتكم وحبابكم بالصحه والراحه. وانا غنقول لكم السلام عليكم، وكنضرب لكم موعد في فيديو قادم ان شاء الله وصفه جديده. وفي حاله الى عندكم وصفات هكا بغيتو نبارطاجيهم معكم خليهم ليا في التعاليق وافيك بليزير نبارطاجيهم معكم في فيديوهات قادمه ان شاء الله. السلام عليكم، خليت لكم راحه.